الله يريح قلبك. للي لقيته لديمه، قول لي جايين انا وديمه للبيت هسه. انا روحي اذا تطلع من عندي احكي. ديما، ديما. تعبت، ما صرت سالفة ومصيبة بهذا البيت توقع براسي. اللي جو هاي صارت مرت اخوك، صارت زوجتي. تتخلى عني بهالسهولة؟ ويا منو؟ ويا شذا؟ اضرب، اضربك واكسر راسك. بدل ما تصيح على اخوك، شوف منو السبب، عاقبها، كافي. شيل الصدق شذرة، قسما بالله. دير بالك تلعب وياي، افتهمت؟ حسوا بي، انا بنتي مخطوفه وانت تقول لي اهدى، ما اقدر اهدى. كنا حاسين بيك وقلوبنا محروقة. لو تزلين وياي بحرف واحد احفر القاع واطمك بيها. اعتبروها ميتة وخلفوا غيرها. عسل مسموم على MBC العراق وشاهد، رمضان يجمعنا.